القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. قال الله رب العالمين: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الإخوة الكرام، نتساءل: لو أتيت على نافذتين أو شباكين فيهما منفعة للناس، أو يوزع من الشباكين شيء مما يرغب فيه الناس، أو مثلا مثل الجوازات أو إلى آخره، وأحد هذين الشباكين مزدحم جدا والآخر فاضي ما فيه إلا قليل، فأيهما تأخذ وأيهما تسلك؟ طبيعة يعني الجواب أنك تمشي إلى الفاضي. ولماذا تأخذ في الازدحام وتتأخر وتؤخر نفسك وتتعب في طول وقوفك؟ لا إله إلا الله. المنافع البشرية وضعها الله عز وجل، فهو خالقها وهو مدبرها وهو موصلها إلى الإنسان، ولكن عن طريقين وعن شباكين. في شباك اسمه الأسباب الظاهرة، أسباب الزراعة، أسباب الصناعة، التجارة، والذي يرزق منها هو الله، الذي يرزق من تلك الأسباب هو الله. وهناك أسباب أخرى أو سبب آخر اسمه التقوى. بالتقوى يرزقك الله، وبالتقوى يغنيك الله. في شباك الأسباب الظاهرة مزدحم جدا، عليها جميع الخلق من المسلمين والكافرين والملحدين وكلهم على هذا الشباك. أما شباك ومن يتق الله يجعل له مخرجا فلا يعرفه إلا قليل نادر. فخذ بهذا السبب. أنا ليس قصدي من هذا الكلام أن تتعطل عن الأعمال وعن الأشغال في دنياك، وإنما اعمل في شغلك وتسبب كما يتسبب الآخر، لكن ليكن توكلك على الله، وأيضا ليكن التقوى هو السبب الذي يوصلك إلى مرادك. وإلا ما معنى قول الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب؟ أضرت بك، أصابتك مصيبة، أو ألجأتك، أو أصابتك فاقة، أو احتجت إلى شيء، خذ بهذا السبب، أي استكثر من باب التقوى واستزد من طاعة الله، واستكثر من قرب ربك. فإن من أراد أن يأخذ من ملك شيئا اقترب منه حتى تقع عينه مدة ثم يقدم طلبا. فلذلك أوصي نفسي وإخوتي بارك الله فيكم أن نأخذ هذا السبب، وأن نكثر من تقوى الله، خاصة عند الاضطرار. عندما تضطر الجأ إلى الله وسل ربك حاجتك،
وخذ بأسباب التقوى يغنيك الله ويعطيك، بل ويرزقك ما لم يكن في حسبانك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقني وإياكم التقوى، وأن يجعلني ممن يتوكل عليه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.